في عمق المحيط. خبأت ألمها، أخذ الموج أحلامها. فاطمة صدقيني بوعدك خلصك من كل المشاكل اللي كانت بحياتك. وأعاد لها حقيقة، لأنه أنا بحبك، بحبك كثير. أجمل من الحلم. فاطمة، يوميا 6:45 المساء على LBC International.